كوكو جوك اليوم جيت نوريكم شويه كلكو ديكوراسيون كنت شريتها. شريت غلاف للطاقه، شريت غلاف تاني للطابله، شريت ان بابي بان للحيط، شريت ان نيون باش نديرو لا كوزين تحت لو بلاكار باش يضوي لي شويه. وشنو تاني شريت؟ هادوما اللي يلصقوا فوق تواليت اكسيتيرا. المرايات سيرتو جادور انا المرايات ديجا باش نوسع شويه الحاله وباش يدخل لي الضوء، ما عنديش بزاف الضوء في الصالون. هادوما دي غيرلاند اوسي بور ديكوري à la fin. وشنو تاني؟ كنت شريت هاد الشارجور تاع لي بيل باسكو شريت با مال دي تروك يمشيو بلي بيل، الوغ باش ما نقعدش نشري لي بيل اشاك فوا. هذاك لو كادر لومينو ديغيير. اي فوالا الحاجه الاولى اللي بديت بها هي رحت لهادوك الطاقه قبل ما ندير لي ريدو ونتقوب اكسيتيرا. مسحت الطاقه كامل بالطباع كيما راكم تشوفوا. جيت درت لها داك لو بابي فيلم اللي كيما درت في الكوزينه. سي ان بابي ما يجيش يلصق كيما سكوتش، سي جوست ان نيلون هكذا تنحوه يجي فلو. اي فوالا انا خيرت هاد لو ديسان كاين بليزيور موتيف وورد مع الباليش انا وشنو انا جام با هذاك سي تري انسيان بور موا. الوغ جي غاردي هادوما جايين شغل هكذا قصب تاع البومبو جو سي با سي دي فيل. واش درت انا الطاقه تاعي كيما راكم تشوفوا مقسومه ماشي كومبليت، ماشي جايه هكذا كامل بالطول. الوغ سيتي ان بتي بو دور ا ديكوبي اكسيتيرا. مي كيما راكم تشوفوا درت الماء مسحتها كانت بروبر، درت لها الماء ولصقتها. سي ان بلاستيك يلصق في الزجاج، تقدروا تنحوها تو مومون ديروها تو مومون يا با دو سوسي. الوغ بلا راكلات هذيك جي ايشاسي كامل هذاك الهواء، مسحت كامل باش يخرج لي هذاك لي بول دير هذوك. على فان قطعوه بالكوتر فوالا. وشنو كيما راكم تشوفوا chaque fois je laisse 2 cm chaque côté pour en moins je peux regarder l'extérieur parce que autant que c'est flou alors ما نقدرش نشوف برا. et ben je laisse toujours هذاك هكا باش توقيبه صغيره باش نشوف لا فواتور ولا شي حاجه. غد من دا كيما كتشوفوا في لا فوتو ادروات كانوا مازال لي ترو تاع لا ترينغل لي زونسيان لوكاتير اللي كانوا هنايا. الوغ جي روبوشي كامل لي ترو اللي كانوا بلوندوي اكسيتيرا، وعطيتها بزواق خفيف ناحيه هذاك لو غري بوغ رافريشير ان بتي بو الدار. وبهادوك النيلون هذاك اللي كان في لو بلاستيك تاع الطاقه لو فيلم تاع الطاقه، جيت لهنا استعملتو للزواق اكسيتيرا، حطيتو كي نزوق ولا باش بلا ما نشري نوتر نيلون ونديرو. هنايا سي اون فيوس كانت عندي ديكوراتيف هكذا كيما راكم تشوفوا جايه سيمان ستيل ان بتي بو فينتيج. جيت لصقتها درت كالكو هكذا بسكوتش كالكو ديكوب ناحيه هذاك لو سكوتش ودرت لها بلا بومب دوري. ça m'a donné ça, c'est très très original et ça donne un design un petit peu différent que d'autres. على بالي بلي واحد ما عنده هكذا وانا جادور هاد لي تروك. نروح معاكم للطابلة. درت الطابلة لهنا لا طابلو باس اللي كانت عندي كانوا فيها كلكو تاش من الفوق ما فهمت ولا تاع دخان ولا تاع واش. الوغ جيت باش نغلفها جي اشتي هاد لو بابي هدايا اديزيف سبيسيال طوابل اكسيتيرا. الوغ جيت ديمونطيتها كامل، حطيتها كيما راكم تشوفوا هما يحطوا لكم لو بلان دو ترافاي كيفاش تستعملوها باش ديكوبيوها تجيكم سهله اكسيتيرا. انا غلفتها بطباع وجي شاسيتو لير هكذا باش ما تقعدش فيها باينه بلي شغل فرانشمون ديري طابله تاع الحطب ما تبانش كامل بلي مغلفه. ودرت لها تاني لي بيي تاعها هكا بور شونجي ان بتي بو. اي فوالا ريزولتا فينال. ودوكا نروحو نديرو لو بابي بان. لو بابي بان بيان سور لازم لصقه تاع البابي. جيت لهنايا افيك ان بانسو طلصت كامل. جي بريفيري ندير ان اونغل تاع نص تاع الحيط ونص الاخر باش فوالا كيما راكم تشوفوا دار لي فرانشمون ان تري بو اونغل هكذايا. سا دون ان بتي بو كوتي شالورو بيير اكسيتيرا. جيت لهنا غطيت كامل لي لو كادرومون تاع الباب اكسيتيرا باش نزوق. ولا هنا كيما راكم تشوفوا الدار قلت لكم عطاوها لي كاتاستروفيك، كان بزاف لي بلانت فيهم ندا اكسيتيرا لوندوي كرتهم لهنا نعاود نزوق فيهم بوغ افريشير بيان سور. ما تنساوش ديروا سكوتش ولو سول تاعكم باش ما تدودوهش. هنايا هاد لو بانسو الي ماجيك الي مانيفيك، شريتو يا ربي واحد 10 يورو. الوغ واش ديروا ما يخرج لكمش زواق، تخلطوا الزواق تاعكم كيما تشوفوا. انا لا كولور درتها توب، شفت لها شويه ما باسكو كانت بزاف ثقيله. وهذا لو بانسو ماجيك تعمروا فيه الداخل. اي فوالا ديريكتومون
ديروه في الحيط الوغ ما يقطر ما يخرج لكم زواق ما والو. وشنو لو سول بيمول اللي فيه سي كو يشرب بزاف باسكو فيه ان ايبونج يشرب لكم زواق بوكو بلوس سي بور. اي فوالا لهنا نروح لكم لا شامبر ولا كوشه فين كانت فيغ بيستاش الوغ قريب هبلت. جي رافريشي انكور بزواق بلون كي نورمال. وشنو حيط واحد كان ديجا اون بلون الوغ جي في كو لي سو باسمون من تحت باسكو كان شويه مدود. الوغ من الفوق كان يا دي تاش هكذا بهاد ليبونج ماجيك. جيت لهنايا الوغ سي فريمون ماجيك ديروها شويه ما ولا شويه ان برودوي هكذا وحكوا ابان فرانشمون يروحوا كاع لي تاش لو ستيلو لي كريون حاجه اللي كانت تروح. ابري بيان سور مع نشاف هكذايا ولا جي باسي تو في لو بلافون مسحت كامل هادوك من الفوق كامل نحيت لها كاع الغبره باش سبنتها. Et voilà, je vais pas tout dévoiler sur la décoration. خليكم تشوفوا البيت pour l'instant كش راهي. Après نعاود ندير لكم une troisième vidéo كيفاش ديكوريت tout l'intérieur.